بشوفك بكرة. ألو ألو برشانت، برشانت أنا توظفت، انقبلت بالشغل برشانت. ألف مبروك. تعالوا تعالوا اسمعوا، أختي توظفت. ألف مبروك أختي. هلا كل مشاكلنا رح تنحل، أنا عن جد كثير مبسوطة كثير كثير كثير. ليكي تعالي على البيت بسرعة. مين عم يصرخ؟ مين صرخ؟ مين؟ أستاذ، على الأغلب هي البنت اللي هلا توظفت، انقبلت عنا، وأكيد عم تصرخ من فرحتها.